مسخرة مسخرة والله مسخرة، يعني والله خايف يضيعها، والله العظيم خايف يضيعها. المباراة اليوم مو منطقية أبدا، كرة ما بدها تدخل بالمرمى، اللعيبة مو عارفين يسجلوا هدف، حظ الرايو مو منطقي. إن شاء الله ما يضيعها، والله العظيم خايف، حاسس حق ما بدي أحكي شو حاسس، إن شاء الله ما تضيع. خلصنا، يستر على أختك. ما بدي أشوف، ما بدي أشوف. الله عليك يا أخي، يلعن عرضك بقى، يلعن عرضك بقى، يخرب بيت أم هالمباراة يا رجل والله العظيم. يا أخي الله يصطفل بريال مدريد، الله يصطفل بريال مدريد، لأنه معيشيننا على أعصابهم. كل مباراة بدك تضل قاعد على أعصابك. ما بعرف والله، ما بعرف والله العظيم يا أخي بقى، بكفي والله بكفي. بسيطة بسيطة، يلا خلينا هلا نفرح بالفوز وبنحكي بعدين، ما نطلع الأمراض النفسية اللي عندها الفريق بعدين. يلا يلا منيح منيح، سجلها يا أخي، سجلها يلعن. حلو حلو حلو، منيح منيح.